السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا كويسين وكل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله العيد سعيد علينا وعليكم وعلى كل المسلمين. ما تنسونوش في اللايك وتشتركوا في القناة بتاعتي وتدوسوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. انا عارضة جاي لكم بفيديو جديد، عايزة افهم الغرار اللي قدامكم ده ايه ده مطلوب في مصر. الغرار اللي قدامكم فيات ايطالي، بس هو جاي مستورد من المانيا. رقمه موديله 420، السنة بتاعته 2005. هو موحد وبيض بلاده ونظيف زي ما انتوا شايفين كده وكويس جدا. اللي عارف ده مطلوب في مصر وسعره كام في مصر اكتب لي تحت في التعليقات عشان اشوف ده مطلوب في مصر. الى اللقاء، وخليكم للاخر الفيديو. انتوا بصوا للاخر الفيديو الغرار ده ايه رايكم فيه؟ مع السلامه.